السلام عليكم. اليوم غادا ندير لكم غادي نخدموا الدرس ديال باج 132 اكسبريمي لا كومباريزون، يعني المقارنه. المهم نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ونتمنى تكونوا كتراجعوا الدروس ديالكم باش ما يتراكموش عليكم. وهذا الدرس ديال هذا النهار زويون وسهل، ونتمنى تفهموه وبالتوفيق. وما تنساوش ليا اللايك والاشتراك باش يوصلكم دائما الجديد، وبارطاجيو باش تعمل فائده اللي ما عندوش شكون يساعدو ان شاء الله يتوفق ويفهم معايا. وبالتوفيق لكم حتى نتوما. ونبداو على بركه الله. بسم الله. اكسبريمي لا كومباريزون يعني المقارنه. نبداو. هذه الكماله ديال القصه ديال لا فامبير، يعني الكماله ديالها وميم طو يعني تكست، يعني منو كناخذوا منو لي كومبريونسيون. نبداو. جيستان قالك افونو دي تيموا. قالو جيستان هو اللي هضر. قالو واش عندنا شي شهود؟ قالو غراي oui, un vieil dame qui promenait son chien près de la scène du crime, mais elle n'a pas pu faire le portrait du suspect. قالو وي عندنا مرأة كبيرة اللي كانت كتساري سون شيان، يعني الكلب ديالها بري دو لا سين، بالقرب من مسرح الجريمه. لا سين دو كريم هي مسرح الجريمه، مي اي نا با بي ولكن ما قدرتش توصف لينا يعني المجرم لو سيسبي. Et elle a tout juste aperçu une silhouette assez vague qui ressemblerait à un vampire. فامبير شنو قالت لهم هذيك؟ يعني ما قدرتش انها تشوفه، ولكن هي يلا قالت لهم بان يعني قدرت تشوف واحد الظل. داك الظل شنو كيشبه غوسومبلوري، هي كيشبه ان فامبير يعني مصاصي الدماء، خفاش. نمشيو لا كومبريونسيون. جو كومبرون. قالك كي بار، شكون اللي كيهضر؟ جيستان هو اللي هضر. قالو واش عندنا شي تيمون؟ مع من هضر مع غراي اللي هو لاجون ديالو. دوكي على من هضروا على واش عندهم شي شاهد، يعني كيهضروا على ديك الشاهده. دان تيموا يعني دان تيموا الشاهد. ثانيا لو تيموا كومبار لو سيسبي ا ان ماميفير فولون لوكيل. قالك لو تيموا كومبار، لو تيموا يعني الشاهد. هاد الشاهد اللي عندنا اللي هي لا فيدا كومبارات يعني قارنت، كومبار لو سيسبي يعني دارت مقارنه لو سيسبي القاتل بواحد الحاجه. هي شنو قالت؟ كي راسومبلوري ان فامبير يعني مصاصي الدماء. قارنته مصاصي الدماء. ثالثا écris la phrase que la femme a utilisée pour exprimer cette ressemblance. يعني قالوا لنا هنا كتبوا لا فراز اللي استعملتها باش درنا هذا الوصف هذا. شنو هي؟ قالت لنا ان سيلويت، يعني شنو شافت هي؟ شافت واحد الظل. هذاك الظل شنو باش قارناتو اسيفا كي ريسومبلوري ان فامبير، يعني داك الظل اللي شافته يعني قارناتو بمصاصي الدماء. رابعا قالك كوش لا بون ريبونس دون سيت فراز اون اكسبريم. قالك يعني شوفي شنو يعني في هاد لا فراز هادي شنو استعملوا. شنو واش ان كومباريزو ولا ان اوبوزيسيون ولا ان كوز ولا سبب. شنو عندنا؟ استعملت لا كومباريزو ريسومبلوري يعني قارنت هذاك الظل بمصاص الدماء. خامسا كلاس لي كونستيتيو دو لا فراز دون لو تابلو سويفون. يعني شنو غادي نعمرو هاد الطابلو. قالك كومباري، شنو هي الحاجه، ما هو الشيء الذي رأت، يعني شنو هو الحاجه اللي رأتها وكومبارات وقارنات به. شنو شافت هي عندنا؟ وعندنا اوتيل دو لا كومباريزو، شنو هي الاداه اللي يعني استعملت. كومبار شنو هي؟ شنو قارنات، ما هي المقارنه التي قارنت ذلك الظل، شنو هي المقارنه اللي قارنت بها ذاك الظل. شنو هي لي كومباري؟ شنو هو؟ هي اصلا هي شنو شافت لا سلويت يعني واحد الظل، يعني نديرو في الخانه الاولى لا سلويت لا سيلويت. اوتيل دو لا كومباريزون هي قالت لنا غوسومبلوري
استعملت لو فيرب ريسومبلي. كومبار شنو باش قارناتو بان فامبير، يعني مصاص الدماء. الحالة الثالثة ان فامبير كيفما كتشوفوا. قالك ستا سيت كومباريزون établit ان رابور. واش هاد لا كومباريزون شنو يعني شنو كتعبر لينا؟ واش دو سوبيريوريتي اولا ديكاليتي ولا دانفيريوريتي. سوبيريوريتي شي حاجه يعني بحال كتعطي القيمه لشي حاجه، ديكاليتي يعني قد يعني نفس القيمه، دانفيريوريتي القيمه كتهبط. شنو عندنا هنايا؟ يعني هي قارناتو ان فامبير، يعني شي حاجه قد. شنو هي ديكاليتي؟ هما دايرين هنا زائد وتساوي، يعني شي حاجه قد، ودانفيريوريتي شي حاجه موان ناقص. سابعا coche la bonne case et souligner les moyens employés. هذا باش يجيكم ساهله غنمشي نقرا لكم جو روتيان ونقول لكم شنو باش يجيكم ساهل داكشي. جو روتيان قالك لا كومباريزون. عندنا لا كومباريزون كتقسم لجوج. شنو هما؟ لا كومباراتيف و سوبرلاتيف. هذيك لا كومباراتيف بالضبط كتقسم لثلاثه الاقسام. شنو لا هياش؟ سوبيريوريتي، ايغاليتي، انفيريوريتي. سوبيريوريتي غير نشوفو سوبيريوريتي مباشره نعرفو كتكون فيها بلي كو، بلي دو كو. بلي كو كتستعمل لي زادجيكتيف، بلي دو كو لي نو. المهم نتوما عقلوا سوبيريوريتي شنو كتكون فيها؟ بلي كو، بلي دو كو. و ليغاليتي شنو كتكون فيها؟ ريسومبلي كيف ما عندنا في لو تيكست ديالنا. و باغاي ا، اوسي كو، كوم، مثل، تيل كو. هادو مقارنه وبالضبط كومباراتيف ايغاليتي يعني شي حاجه قد. انفيريوريتي كنستعملو موان كو اولا موان دو كو. بالنسبه للجهه الثانيه اللي هي سوبرلاتيف يعني اداه تفضيل، يعني الحاجه اللي كنفضلوا بها. اخرى مقارنه، وهذيك المقارنه فيها ثلاثه: سوبريوريتي قلنا، وليغاليتي، انفيريوريتي. عاوتاني حتى سوبرلاتيف فيها جوج، مي فيها غير جوج. شنو هما؟ دو سوبريوريتي و دانفيريوريتي. دو سوبريوريتي فيها يعني غير نشوفوا هاد هما يا راهم غير جوج، مي هما مقسمين هنا على حسب ماسكولا وفيمينا والبلوريال. لا فيمينا لو ماسكولا ولي بلوريال. شنو يعني؟ الا شفنا لا ولا لو ولا لي بلي كنستعملوا هذه كنعرفوها بان سوبرلاتيف او بالضبط دو سوبريوريتي. لو ميور، لا ميور ولي ميور حتى هما دو سوبريوريتي وكتكون في لا سوبرلاتيف. نمشيو للجهه الثانيه اللي هي دانفيريوريتي. سوبرلاتيف ولكن دانفيريوريتي اللي شنو حتى هي فيها غير جوج، هما مقسمينهم لنا كما قسموا دو سوبريوريتي لو ولا ولي لي موا. شنو هادو؟ نعرفوهم دانفيريوريتي وكنسميو لو بير، لا بير ولي بير. هاد الاولى كما قلنا لكم يعني غير باش يعني نفرقوا ما بين الماسكولا فيمينا والبلوريال. نمشيو دابا نرجعوا للسابعا باش تعرفوا شنو درنا فيه. هنا قالك كومباراتيف بحال هذيك الجدول ديال جوغوتيا هو اللي كاين هنايا. قالك كاين عندنا كومباراتيف وسوبرلاتيف. اصلا حنا عندنا يعني كومباريزو كتنقسم لجوج: كومباراتيف وسوبرلاتيف. كومباراتيف فيها سوبريوريتي، ايغاليتي، انفيريوريتي كما شرحت لكم جوغوتيا. ولا ان سوبرلاتيف فيها جوج: دو سوبريوريتي و دانفيريوريتي. عندنا الجمله الاولى هنا تفهموا مزيان كل حاجه. قالك سيت شوت اي موان surprenante que celle-ci. يعني موان عندنا موان كو. فين عندنا جوغوتيا موان كو؟ عندنا في كومباراتيف وبالضبط فين موان كو عندنا في لانفيريوريتي. دونك نمشيو نكوشيو كومباراتيف وبالضبط لانفيريوريتي. بي قالك سو سيناريو اي لو ميور. فين عندنا لو ميور؟ لو ميور عندنا في ان سوبرلاتيف وبالضبط دو سوبريوريتي. حنا نسولينيو على موان كو الجمله الاولى، والثانيه نسولينيو نسطرو على لو ميور. سي ce criminel est le plus dangereux. عندنا سو وعندنا لو بلي ماسكيلا. ولو بلي فين كنستعملوها؟ فين؟
superlatif وبالضبط دو supériorité. نكوشيوها هنا دي قالك cette nouvelle est la moins captivante. شنو عندنا فيمينا يعني نديرو لا موان وبالضبط نمشيو superlatif ونمشيو د infériorité لحقاش لا موان. L'inspecteur est aussi intelligent que l'agent de police. يعني دارو aussi que فين عندنا في لا كومباراتيف بالضبط ايغاليتي. يعني انا كنشوف دابا في جوغوتيا غنمشي ونحطها هي كومباراتيف ايغاليتي. la nouvelle il est plus passionnante que le roman. عندنا شنو بلو كو خمس فهموا لا الجمله لا والو، يعني تكونوا يعني فاهمين غير القاعده وهادو يعني التقسيمات تحفظوهم وتفهموهم مزيان صافي. يعني واخا ما تكونوش فاهمين حتى الجمله ممكن تجاوبوا. لا نوفيل اي بلي ولكن نصحكم انكم تحفظوا كل حاجه. يعني كومباراتيف شنو يعني علاش كتقسم 3 سوبيريوريتي ايغاليتي وانفيريوريتي. و سوبيريوريتي فيها بلو كو بلو دو كو، ايغاليتي فيها ريسومبلي اباغاي ا اوسي كو كوم تيل كو، انفيريوريتي فيها موان كو موان دو كو. و سوبيرلاتيف كتقسم لجوج اللي هي دو سوبيريوريتي و دانفيريوريتي. دو سوبيريوريتي كتقسم فيها جوج، فيها لا اولا لو اولا لي بلو وفيها لو ميور لا ميور لي ميور. دانفيريوريتي فيها لو موا لا موا لي موا ولو بير لا بير لي بير. فين بقينا جي Elle avait un flair moins subtil que son collègue. عندنا حنا موان وعندنا كو فين عندنا موان كو. نمشي نشوف الطابلو هكا عندنا موان كو عندنا في لا كومباراتيف وفين بالضبط عندنا في لانفيريوريتي. نمشي نكوشي كومباراتيف و لانفيريوريتي. عندنا لو سيسبي اي اوسي ريزو كان غونار. عندنا اوسي كو انا مسطره لكم عليها اوسي كو. وعندنا اوسي كو فين عندنا هكذا نطرح على راسي عندي في لا كومباراتيف وبالضبط في ليغاليتي صافي نمشي نكوشيها. عندنا لي زيو دي ديتيكتيف ريسومبلي ا سو دو لينكس. عندنا شنو عندنا ريسومبلي عندنا راه هي في لا كومباراتيف وبالضبط في ليغاليتي وكوشينا. وعندنا الجدول ديالنا 100% فري. ونمشيو جو مونطرين تاع هنايا تزيدو تفهموا. قالك exprime la comparaison dans les phrases suivantes en prenant en compte les degrés donnés. قالك هنا غتستعمل لا كومباريزو في هاد لي فراز. شنو عطينا 3 ديال قالونا في الانفيريوريتي و سوبيريوريتي و ليغاليتي. يعني غنستعملوهم شنو لا كومباريزو. لا نوفيل دو سارة اي وعطينا بليس كتبينا تما بليس دونك نديرو بليس. هي ممكن تقول يعني على حسب ولكن هما دايرين بليس دونك ضروري ما دير بليس. شنو غنديرو لا نوفيل دو سارة اي بلو لونغ que celle de Younes. La chute de Sana est plus origine que غنديرو plus قتلينا هما بلس. لا بروبوزيسيون دو خالد يعني الاقتراح ديال خالد موان انتريسون يعني اقل اهميه منها. اوريجينال هي اصلي، طويل، ستيل دو جواد. اوكي نمشيو الثانيه كومبليت بار ان سوبرلاتيف دو سوبيريوريتي او دانفيريوريتي. هنا شنو قالك غادي تستعمل سوبرلاتيف اللي عندنا كتقسم لجوج دانفيريوريتي و سوبيريوريتي. و لا كومباريزون ملي نقول لكم لا كومباريزون عرفوا بانكم غتستعملوا دوك 3 سوبيريوريتي انفيريوريتي و ايغاليتي وراهم كاتبين يعني هنا مسهلين عليكم مزيان وما كنقدرش يعطيوكم صعاب من هذا الشيء. يعني هذه اصعب حاجه لحقاش كاين شي وحدين يعني شفتهم العام اللي فات دوزو امتحان حطوا لهم داكشي بسيط من هاد الكتاب مي يعني خدموا كلشي ان شاء الله بالتوفيق. complète par un superlatif de supériorité ou d'infériorité. قالك votre synopsis est يعني تلخيص يعني شنو le meilleur. يعني شنو غنستعمل ممكن انت يعني حسب الراي ديالك بوين دو في ديالك انك تقول اللي بغيتي. المهم انا درت لكم لو ميور. علاش سينوبسي لو ميور تلخيص لو ميور.
سوفي خصكم ديروا اتونسيون غير لا ولو ولي سهله. بحال دابا انا سو فيلم، سو حنا عارفين سو ماسكولا، دونك سو فيلم بوليسي اي شنو نديرو لو. ممكن تقول لو ميور ممكن لك تقول لو ميور اولا لو بير، باش نعطينا جوج. علاش مهم دير اتونسيون غير لو ولا ولي. سيت ايكيب اي هنا عندنا فيمينا، مهم انت دير اتونسيون غير لا، دير لا ودير لي بغيتي، دير لا ميور اولا لا بير. سيت نوفيل بوليسي اي تا هي سيت فيمينا، يعني دير اتونسيون غير سيت. سيت شوف سيت صافي دير لي بغيتي، لا لا بير اولا لا ميور. لحقاش هما هنايا محددين شنو ندير، قالك سوبرلاتيف يعني تمشي لداك الطابلو ديال سوبرلاتيف وحط لي بغيتي، دير اتونسيون غير الماسكولين فيمينا والبلوريال وغيجي كلشي صحيح ان شاء الله. وبالتوفيق ان شاء الله. درس يعني ساهل وزوين، ولكن خصكم تخدموا له، يعني الا ما خدمتولوش بحال ما كاين والو. وبالتوفيق ان شاء الله، ما تلقاوش فيه الصعوبه وان شاء الله دائما. وما تنساوش ليا اللايك والاشتراك ما قلت لكم في الاول. وبالتوفيق لكم وبون كوراج.